أخطر ممر بحري موجود على الأرض على الإطلاق، ممر دريك، مقبرة السفن، المكان اللي بالنسبة له مثلث برمودا كيوت. المكان ده حصلت فيه أخطر وأرعب قصص الاختفاءات اللي ممكن تعدي عليك. أكتر من 800 سفينة، 15,000 شخص اختفوا في المكان ده. لا حرفياً اتبخروا، مفيش بقايا سفن، مفيش أي أثر للبني آدمين. وطبعاً كالعادة زي ما احنا متعودين، أي مكان غريب بيطلع عليه إشاعات. يقال إن المكان ده بوابة للعالم الآخر، بتاخد السفن هوبا توديها عالم تاني زي مسلسل كده 1899. وإشاعات تانية طلعت إن المكان ده مركز للطاقة، في مثلث هرمي زجاجي بتاع موجود في قاع المحيط، هو اللي بيأثر على السفن. لأن خلي بالك، كل السفن اللي غرقت واختفت ما سابتش أي نداء استغاثة وراه، مفيش أي رسالة طلعت من السفينة. وآخر إشاعة طلعت على المكان ده والمحببة إلى قلبي إن المكان ده موطن لكائن الكراكن الأسطوري. الكراكن بيغرق السفن ويبلعها، عشان كده مفيش أي أثر ليها. بس اللي أنا عايزاك تبقى متأكد منه إن لولا إن الممر ده موجود كان زمان القاهرة على البحر على طول. اتقل آخر الفيديو. سنة 1819 سان تيلمو، سفينة حربية أسبانية عليها أكتر من 644 شخص كانوا رايحين لبرو، شوية مشاكل سياسية كده رايحين يحلوها. وعشان توصل لبرو كان لازم إن هي تعدي في ممر دريك عادي جدا. ولكن اختفت السفينة تماما، وال 644 راكب مالهمش أي أثر، اختفوا فجأة بدون أي مقدمات، بدون أي إشارة استغاثة منهم. وبعد مدة طويلة ابتدى يظهر حطام السفينة على الشواطئ الشمالية لجزيرة قريبة من القارة القطبية الجنوبية. ما نعرفش حصل إيه، السفينة دي غرقت ليه، ولا الناس اللي عليها أصلا راحوا فين. ودي مش الحادثة الغريبة الوحيدة اللي حصلت. عندك سنة 1915 سفينة اندورانس، السفينة دي اتحشرت في الجليد لمدة 18 شهر، حصل انقلابات، الناس قتلت بعض، المهم نجا منها 28 بحار. عايزة أقولك إن قصة السفينة دي أصلا تعتبر مرعبة ومعجزة إن الناس دي أصلا طلعت. وعندك كمان سنة 1814 سفينة حربية أمريكية اسمها واساب، السفينة دي اختفت هي و140 شخص كانوا عليها بدون أي أثر، رغم إن فرق البحث فضلت شهور بتدور عليهم مالهمش أي أثر. وعندك أشهر قصة هي سنة 1854 للسفينة الأسبانية فلندرز، السفينة دي اتسمت بالسفينة التي تبخرت في الهواء. السفينة طلعت من أستراليا رايحة بريطانيا، بخرت مش أي حاجة. وحوادث كتير أنا حاولت إن أنا أختصرهم لك يعني عشان ما أطولش عليك. أنت دلوقتي هيجي في دماغك سؤال، دلوقتي أنا عندي ممر مائي في 800 سفينة غرقت، أكتر من 15,000 بني آدم اختفى في المكان ده، ليه لحد دلوقتي سفن برضه بتعدي من نفس المكان ده؟ والمكان ده فين أصلا؟ بص يا سيدي، ممر دريك موجود بين كيب هورن، ده أقصى جنوب تشيلي والأرجنتين، وجزر شيتلاند الموجودة في القارة القطبية الجنوبية. طوله بيوصل ل 965 كيلو، عمقه بيوصل ل 6000 متر. المكان ده مركز التقاء 3 محيطات، الهادي، الأطلسي والجنوبي. وأصلاً زمان المكان ده ما كانش موجود من 80 مليون سنة. أمريكا الجنوبية والقارة القطبية الجنوبية أو أنتاركتيكا الاتنين كانوا لازقين في بعض. مع مرور الوقت ابتدوا إن هم يتكسروا ويبعدوا عن بعض بس بالبطيء جدا، من 2 ل 3 سنتي في السنة. ده من 80 مليون سنة. من 50 بقى مليون سنة بقت المسافة بين القارتين 500 كيلو، وابتدى يتفتح عندنا ممرات رفيعة. ومن 41 مليون سنة حصل الانفصال التام بين القارتين وظهر عندي ممر دريك. لما بقى الممر ده اتفتح بين القارتين ظهر عندي ACC، تيار القطب الجنوبي الدائري، أقوى تيار محيطي في العالم. التيار ده بيلف القارة القطبية الجنوبية من الغرب للشرق، بينقل المياه الباردة من الجنوب لكل المحيطات بتاعتنا. على الرغم من إن التيار ده من أخطر وأقوى التيارات اللي موجودة عندنا في الكوكب، إلا إنه هو صمام أمان وحارس المناخ بتاعنا، ومن غيره كانت القاهرة بقت على البحر زي ما قلت لك. قولي إزاي؟ الممر ده بيعزل الهواء السخن عن القارة القطبية الجنوبية، وبالتالي بيحافظ على الجليد اللي فيها من إن هو يدوب بسرعة.
كده كده احنا عارفين ان بسبب تغير المناخ الجليد الموجود في القطبين بيبتدي ان هو يدوب. الاي سي سي ده او التيار القوي ده او التيار البارد ده بيحافظ على سرعه الذوبان، يعني من الاخر كده بيخلي الجليد يدوب بالراحه. وانت عارف من الحلقات اللي فاتت اتكلمنا فيها عن تغير المناخ او الكلايمت تشينج ان لو الجليد اللي موجود في القاره القطبيه داب هيحصل مشكله، يحصل عندنا حاجه اسمها سي ليفل رايز او ارتفاع في مستوى سطح البحر. ومش اي ارتفاع، ده مستوى سطح البحر هيبقى اعلى من دلوقتي 60 متر. يعني بقى لا مطروح ولا اسكندريه ولا مفيش ساحل اصلا، كانت ميه تخش لحد ما توصل للقاهره، يعني زي زمان. ايه ده، هو انت متعرفش ان زمان قوي كان اصلا البحر عند القاهره؟ لا ده انا هسيب لك لينك حلقه بقى تحت الفيديو تشوف الحوار ده. بما ان احنا بنتكلم على صمام امان الكوكب وحارس المناخ بتاعنا، فاحب اقول لك ان هو بيعمل اكبر عمليه امتصاص لثاني اكسيد الكربون الموجود عندنا في الغلاف الجوي بسبب الاضطرابات الجامده اللي بتحصل في الميه بتاعته. ده بيخليه يمتص كميه كبيره جدا من ثاني اكسيد الكربون الموجود في الغلاف الجوي بتاعنا ويغرقها للاعماق ويوزعها على المحيطات. عايزه اقول لك ان ممر دريك والتيار اللي بيعدي فيها الاتنين واقفين في زور الاحتباس الحراري. اصل انت ما تعرفش، مش بس مستوى سطح البحر هيعلى عن دلوقتي 60 متر اللي هما مش موجودين، درجة الحرارة هتعلى أكتر من دلوقتي 5 درجات. شايف اللي انت فيه والحر والقرف واللي احنا فيه ده كله؟ وانت أصلا يعني بتوصل للاتنين، ما بالك بقى لو 5؟ حر وقرف وجفاف وفيضانات في حتت وانقراضات جماعية لحيوانات نباتات، ويا رب يكون الإنسان بالمرة. بس خليني أقولك إن من غير الممر ده ما كناش هنعرف نوصل للقارة القطبية الجنوبية. أنا عارفة السؤال اللي جه في دماغك دلوقتي، هو أنتوا مجانين؟ يعني كل اللي بيحصل في المكان ده والاختفاءات والناس اللي بتموت والشقلبة احنا عايزين نروح القاره القطبيه الجنوبيه؟ مين اللي بيروح القاره القطبيه الجنوبيه؟ ومين المجنون اللي ممكن يعدي اصلا في الممر ده؟ مفاجاه، في رحلات اصلا بتطلع لممر دريك ده وبيوصل الناس للقاره القطبيه الجنوبيه عشان يتفرجوا على الكائنات الحيه اللي عايشه هناك. انت عندك سفن سياحيه متخصصه اسمها جي ادفنتشرز بتطلع رحلات لهناك، هي غاليه حبتين، لو انت مش عايز تطلع معاهم ممكن تأجر بدال وتروح هناك. انا مش بهزر على فكره. سنه 2019 في 6 مغامرين قرروا ان هم يعدوا ممر دريك التجديف. هم خدوا 13 يوم عشان يعدوه، خسوا جدا، تعبوا جدا، تعرضوا لمواقف مرعبه جدا، بس هم عدوه. عملوا اللي ما عملتهوش سفن حربيه وسفن متخصصه في تكسير الجليد، خلي بالك. فانت لو طاقت في دماغك كده بدل يلا دهب يلا ممر دريك، خلي بالك من دوار البحر وروح في الصيف الجنوبي اللي هو من نوفمبر لفبراير. عايزه اقول لك ان انت هتستمتع جدا في الرحله دي وهتشوف كميه كائنات رهيبه. عد معايا يا ابني، الحوت الاحدب، حوت العنبر، دلافين الساعه الرمليه، كلهم بياكلوا الكريل القطبي. ده بجانب إلى طائر القطرس الجوال، طائر النوق العملاق، سمكة الفانوس، ودي بتعتمد على التوهج الحيوي للبقاء في الأعماق المظلمة. كمان عندك قنديل القطب الجنوبي والحبار العملاق. في فرق ما بين الاخطبوط والحبار، لازم تبقى عارف. هتقولي ايه ده؟ ثانية واحدة، انت من كل الحيوانات اللي انت قلتيها دي ما جبتيش سيرة الكراكن. هقول لك عيب عليك، عيب عليك لما بتتفرج عليا وبتتكلم ان في حاجة اسمها كراكن. هو انا مش عاملة حلقة الكراكن واتسرقت مني، وربنا يستر على الحلقة دي لما تتسرق هي كمان. بس مش احنا اتكلمنا عن الكراكن وقلنا ان هو كان اسطوري، يعني مش موجود في الحقيقه؟ اتفرج على الحلقه. هتقولي الله، طب لو مفيش كائن هو اللي بيغرق السفن في المكان ده، ايه اللي بيخلي السفن انها تغرق؟ وليه البحاره ما بيلحقوش ان هم يبعتوا نداء استغاثه؟ الرياح في ممر دريك بتوصل سرعتها ل 120 كم في الساعه، ده لان مفيش اي يابس قدامها، ده غير الموج العالي اللي بيوصل ارتفاعه ل 25 متر، عماره 8 ادوار. نوع الموج اللي هناك اسمه راج ويفز، ودي امواج عملاقه بتتكون فجاه قدامك من اتجاهات غير متوقعه، بتقلب السفينه وتغرقها في دقايق، ما بتخليش حتى البحاره ان هم يلحقوا يستوعبوا ايه اللي بيحصل حواليهم، وبالتالي ما بيلحقوش يبعتوا نداء استغاثه. ده غير ان بيعدي فيه اقوى تيار، احنا قلنا الاي سي سي بيعدي فيه. التيارات الجامده بتخلق تدفق ميه قوي، ده بيعمل دوامات عواصف مائيه بتسحب السفن للاعماق في ثانيه. احنا ما بنقدرش نتحدى الطبيعه، كل اللي فات ده بيغرق السفن بجانب الجليد. لا ننسى ان المكان ده اصلا قطبي، الجليد خطر جدا على السفن. اديك شفت اللي حصل في سفينه تايتانيك، او يعني اللي يقال انها تايتانيك. الجليد لو خبط في السفينه ممكن يغرقها في دقايق، وعايزه اقول لك ان هو بيزيد في الشتاء، فبيبقى خطر على السفن اللي بتتحرك هناك، يا اما هيغرقها يا اما تتحشر فيها لحد ما الطاقم كله يموت. انت عارف كمان الطقس هناك مجنون،
بيتحول من صافي لعواصف فجأة، مش بيدي وقت للبحارة الغلابة إن هم يستعدوا للعاصفة دي. أنا عايز أقول لك والله اللي صعبان عليا في الموضوع كله البحارة اللي عدوا في مكان زي ده ومش فاهمين هيلاقوها من الموج ولا من التيار ولا من الدوامة ولا من العاصفة ولا من الجليد. كل ده مش كل واحدة من اللي أنا قلتهم لك دول بتحصل لوحدها، ده كل ده مع بعضه على السفينة. فأنت متخيل إزاي إن ممكن السفينة إنها تنجو؟ المرعب بالنسبة لي في المكان ده إن الممر بيبلع السفينة فجأة بدون مقدمات. يعني انت بني آدم دلوقتي على السفينة، كمان دقيقة انت في قاع المحيط، ويا ريته محيط، ده 3 محيطات. سيبك بقى من كل ده، يلا نتخيل. تخيل كده ان انت خدت اصحابك ورحتوا مطروح وقررتوا تأجروا بدال، ركبتوا البدال وقعدتوا تخشوا جوه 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 وسرحتوا. فجأة اكتشفتوا ان انتوا وصلتوا لممر دريك. بتبص قدامك لقيت موجة بطول عمارتك، على يمينك عاصفة وعلى شمالك دوامة. هتعمل ايه؟